الخير عليكم. اليوم الوجهة تاعنا كانت le jardin d'essai. C'était magnifique. On a découvert ce beau jardin que pour moi c'est la première fois. C'était un changement après tout ce confinement depuis le mois de mars. نقول لكم تمتعوا بهذه المناظر ونقول لكم بلادنا شابه، فيها 48 ولايه، فيها كلش. Alors profitez de notre pays et notre paysage. نقول لكم مرة اخرى profitez من بلادنا ان شاء الله. وجهه واحدة اخرى ان شاء الله في بلاصة واحدة اخرى. هيا نقول لكم تهلاو في روحكم، الى الملتقى ان شاء الله. وكلهم الماتين سلو بلاد سيدي تعلبي عبد الرحمن يا حبابي، مدينة الشهيد الأبي والأولياء الصالحين، حمر اللحية يا قرابي وسيدي محمد بو قبري. قولوا لي يا سامعين ريحة البهجاوي، قولوا لي يا سامعين ولاد العاصمة وين. من كل جهة جاك الماشي زحف الريف جاب غاشي، الحيا والحرم ما بقاشي، قل الإيمان والدين وين المرمى والشواشي، خيطانها مدليين ما بقاتش في بنة رمضان، لا عيد لا موسم كي زمان، التقليد غموه يا اخوان، بدعوا طبايع غورين، بدل الحبق بالريحان حصره على الياسمين، وين القفاطن والمشكون عبد الراس الحرير مفقود، وينهم خرازين الجلود وينهم النقاشين، وين صنع سلوج العود وينهم الرسامين. قولوا لي يا سامعين ريحة البهجاوي، قولوا لي يا سامعين.